بسم الله الرحمن الرحيم. دائما مع دروس الفيزياء السنة الثانية بكالوريا، واليوم مع تمرين جديد من تمارين درس لي زوند ميكانيك بروغريسيف. مطلع التمرين ديالنا كتقول une chauve-souris vole dans l'air avec une vitesse moyenne v كتساوي 8 متر سكوند موان 1. إذا هذه لا فيتاس ديال لا chauve-souris sur une trajectoire rectiligne vers un obstacle. Lorsqu'il se trouve à la distance L est égale 30 mètres de l'obstacle, la chauve-souris émet des ondes ultrasonores. Tout en se déplaçant. هذه مهمة. إذا l'émission تمات مع le déplacement ديال la chauve-souris. On reçoit l'écho de ces ondes après une durée tau. Pour déterminer la distance L séparant la chauve-souris de l'obstacle au moment où il reçoit l'écho. On prend V, la vitesse de propagation des ondes ultrasonores dans l'air, et il y a 340 mètres par seconde. إذا نمشيو هنا لعند لو شيما ديالنا باش نقدروا نجاوب. هنا عندنا لا شوف في واحد اللحظة إيمي اون اوند ألتراسون، وكتكمل على لو موفمون ديالها، كتبقى في حركة. لا شوف سوري موقفاتش. إذا رسلات لوند ألتراسونور. هاد لوند ألتراسونور لقات واحد لوبستاكل، انعكست عليه ورجعات استقبلتها لا شوف سوري من جديد. يعني تصادف بأن اللحظة فاش استقبلتها كانت لا شوف سوري وصلت لهنا. هنا عندنا دو موفمون، وهذا اللي خصكم تركزوا مزيان، لأن لو مون كلي إلا لقيت التمرين ما كيكونش صعيب، غير لا عرفتي لو تروك كتخرج. هنا اللي عندنا مهم هو أنه في داك لا دوغي دلتا تي اللي سرقاتها لوند باش تمشي لوبستاك وترجع تستقبلها لا شوف سوري من جديد، وقعوا جوج ديال الأحداث. في داك لا دوغي وقعوا جوج حوايج. لوند مشات من البلاصة ديال ليميسيون لعند البلاصة فين تمات لا ريسيبسيون. في لو ميم طون في هاد لا دوغي لا شوف سوري انتقلت من البلاصة فين دارت ليميسيون لعند البلاصة فين دارت لا ريسيبسيون. إذا في داك لا دوغي ديال تي اللي عندنا، هيا نديروها هنا. إذا في لا دوغي ديال تي عندنا دو موفمون. لا شوف سوري فهاد لا دوغي هادي شنو كانت كتحرك بلا فيتاس في كتساوي، عطاوها لنا هي 8 متر سكوند موان 1، وقطعات لا ديستونس. إذا شحال لا ديستونس اللي قطعات؟ إذا هي لا ديستونس ما بين البلاصة ديك اللي رسلات والبلاصة فين استقبلات. إذا هي ال كبيرة ناقص ال صغيرة. إذا قطعات لا ديستونس ال موان بوتيت ال. الموفمون الثاني عندنا هو لو مومون ديال لي زوند سونور. إذا لوند سونور لا بروباغاسيون لوند سونور سرقات نفس لا دوغي ديال تي. إذا شنو وقع؟ لوند سونور مشات قطعات لا ديستونس ال اللي كانت بين البلاصة فين كانت ليميسيون والأوبستاكل، ورجعات لعند لا شوف سوري، يعني قطعات لا ديستونس اللي سبحات ما بين لا شوف سوري والأوبستاكل. إذا قطعات لا ديستونس ال كبيرة و ال هادي فاش كانت غادية في ليميسيون، وقطعات لا ديستونس ال صغيرة في لا ريسيبسيون. إذا قطعات لا ديستونس، إذا لي زوند التراسونور شنو دارو؟ كتحركو بلا فيتاس سي اللي هي 3 دي كتحركو بلا فيتاس في اللي هي 340 متر سكوند موان 1، وقطعوا لا ديستونس ال بلس بوتيت ال. إذا ال هي لا ديستونس اللي ما بين لوبستاكل و لا بوزيسيون ديال ليميسيون، و ال صغيرة هي لا ديستونس ما بين لا بوزيسيون ديال لا ريسيبسيون و لوبستاكل. إذا هنا في هاد لا دوغي ديال تي وقعوا جوج الأحداث. لا شوف سوري قطعت لا ديستونس ال كبيرة موان ال صغيرة، و لي زوند ألتراسونور قطعوها. إذا هنا عندنا شفنا في الدرس بأن في إيت إيكال لا ديستونس باركور على لا دوغي دو باركور. يعني لا دوغي دو باركور هي لا ديستونس على لا فيتاس دو بروباغاسيون. إذا هنا لا دوغي ديلتا تي اللي قطعتها لا شوف سوري، اللي سرقتها لا شوف سوري باش تنتقل من لا بوزيسيون د ليميسيون عند لا بوزيسيون د لا ريسيبسيون، هي لا ديستونس اللي قطعتها هي ال موان بوتيت ال على لا فيتاس باش كتحرك اللي هي في. بالنسبة للي زوند التراسونور
الوقت اللي سرقوه لا ديغي دو باركور هي لا ديستونس اللي قطعوها هاد لي زوند اللي قلنا هي ال كبيره زائد بوتيتال على لا فيتاس دو بروباغاسيون سمعنا في ار. اذا هاد لا ديغي راه هي لا ميم، اذا نقدروا نقولوا بان ال موان بوتيتال على في كتساوي لنا ال بلس بوتيتال على في ار. اذا هنا نطلعوا هاد في ار هنا، اذا جينا في ار فاكتور ال موان بوتيتال est égal à v فاكتور ديال l plus petit l. إذا العلاقة ديالنا وصلنا قلنا بأن v r فاكتور د l موان petit l est égal à v فاكتور ديال l plus petit l. إذا غنشرو تجينا v r fois l موان v r fois petit l est égal à v fois l plus v petit l. إذا ندوزو هاد هنا، إذا v ال فاكتور ديال في بلس في ار هادي دوزنا الجهه الاخرى وعملنا ب ال، وغادي نجيبوها لهنا. هنا غتجينا ال فاكتور ديال في ار موان في. اذا بوتيت ال غتجينا هي ال فاكتور ديال في ار موان في سور في بلس في ار. هادي هي ليكسبرسيون ديال ال. حنا نديرو لابليكاسيون نيميريك الان. اذا ال غتجينا هي L, la distance كبيرة هي 30 متر، V فلار هي 340، V ديال لا شوف سوري هي 8 متر بار سكوند على 340 بلس 8. نلقاو بأن L est égal à 28,6 متر. هذه هي لا ديستونس ما بين لا بوزيسيون ديال لا ريسبسيون ديال لوند التراسونوم و لوبستاكل.